لا شنو عيفي؟ استمع على قلبك الله يرضى عليك. جيبوا ريحهم. إذا نفوت على جيبات بنصور أحسن. كيف حنكون مخشين علينا؟ بالنهاية دولتنا وحدودنا واحنا نرفض هالشيء شو ما كان. طيب عمي يضايقونا احنا من شان الزراعة. نطالب الأمم المتحدة بإزالة الاحتلال الإسرائيلي من النقط السورية الموجودة في قرية معرية بناء على الاتفاق بين سوريا والاحتلال الإسرائيلي عام 1974. بالهيئة بإزالة الاحتلال من الأراضي السورية. الحمد لله فرحنا بمجيء الهيئة، وهذا بس عندنا هسه إسرائيل عم تمنع الناس ما يتجولوا ما يروحوا ما يجوا. هذا في صيد الجولان